بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبق لنا أن الصنف السادس من أهل الزكاة هم الغارمون، ودل على استحقاقهم كتاب الله تعالى وإجماع أهل العلم. أما الكتاب فقوله تعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين. أما الإجماع فقد قال الموفق رحمه الله تعالى: ولا خلاف في استحقاقهم وثبوت سهمهم، وأن المدينين العاجزين عن وفاء ديونهم منهم. وسبق لنا أيضا أن المدين لا يعطى من زكاة المال وفاء لدينه إلا إذا كان عاجزا عن الوفاء من ماله. فإن قيل: وهل الغارمون قسم واحد؟ الجواب: لا، فالغارمون على قسمين. القسم الأول الغارم لإصلاح ذات البين. القسم الثاني الغارم لمصلحة نفسه. الغارمون قسمان: القسم الأول الغارم لإصلاح ذات البين. القسم الثاني الغارم لمصلحة نفسه. نبدأ بالقسم الأول الغارم لإصلاح ذات البين. فما البين؟ الجواب: هو الوصل. قال تعالى: وأصلحوا ذات بينكم، أي افعلوا ما يوجب إصلاح الوصل. فإن قيل: ومن هو الغارم لإصلاح ذات البين؟ قال الموفق رحمه الله تعالى: الغارم لإصلاح ذات البين هو من تحمل دية أو مالا لتسكين فتنة أو إصلاح بين طائفتين. قال الموفق رحمه الله تعالى: من تحمل دية أو مالا لتسكين فتنة أو إصلاح بين طائفتين. فإن قيل: وما الدليل على استحقاق هذا من زكاة المال؟ هذا الذي تحمل دية أو تحمل مالا لتسكين فتنة
أو إصلاح بين طائفتين. ما الدليل على استحقاقه من الزكاة؟ الجواب: ما جاء في حديث قبيصة بن المخارق الهلالي قال: تحملت حمالة فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أسأله فيها، كأنه أصلح بين طائفتين من المسلمين، وفي سبيل هذا الصلح تحمل مالا دفعه لطائفة من الطائفتين لإصلاح بين الطائفتين، فجاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام يسأله في هذه الحمالة، فقال: يا رسول الله، تحملت حمالة فأعطوني من الزكاة أؤدي هذه الحمالة. فماذا قال النبي عليه الصلاة والسلام؟ قال: أقم عندنا يا قبيصة حتى تأتينا الصدقة فنأمر لك بها. قال: أقم عندنا يا قبيصة حتى تأتينا الصدقة فنأمر لك بها. ثم قال: يا قبيصة، إن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة، منهم رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك. وهذا رواه أحمد ومسلم. الحاصل أن الغارمين على قسمين: القسم الأول من تحمل لإصلاح ذات البين، القسم الثاني الغارم لمصلحة نفسه. والذي تحمل لإصلاح ذات البين هو من تحمل دية أو مالا لتسكين فتنة أو إصلاح بين طائفتين، وهذا يعطى من زكاة المال، لقول النبي عليه الصلاة والسلام لقبيصة بن المخارق الهلالي: يا قبيصة، إن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة، وذكر منهم رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيب تلك الحمالة ثم يمسك. هذا والله تعالى أعلى وأعلم بالصواب.